ازيكم؟ من ضمن القصص المؤثرة اللي سمعتها في العيادة من بعض المرضى، مريضة والدتها جالها سرطان في الثدي، خالتها عمتها تاريخ المرضي متفشي في العيلة، وهي حجم الثدي عندها كبير وخايفة تصغره. تقول لي يا دكتور أنا خايفة وبسمع، والكلام ده أنا بسمعه كتير من مرضى كتير، إن أي لعب في الصدر ممكن يؤدي إلى الإصابة بالأورام. الكلام ده يا جماعة عكس الحقيقة. الحقيقة هي إن تصغير الثدي بيقلل من نسب الإصابة بسرطانات الثدي. المرضى اللي عندهم تاريخ مرضي في العيلة ما يخافوش، بالعكس احنا كده أنا هشرحها لكم بالبلدي. لو هتخيل إن الثدي فيه 100 خلية، أنا لو شلت منه 70 خلية يبقى أنا قللت نسبة الإصابة ب70%. فعملية تصغير الثدي ملهاش علاقة خالص بالأورام، بل بالعكس دي بتقلل من نسب حدوث الأورام.